عندك مشكل ديال القشره مع الحكه في الجلده ديال الراس او لا حتى حبوب، وحسب النوع ديال الشعر ديالك ومن اول استعمال كيبان لك الفرق. شامبوان ديركوس اونتي بيليكولير من مجموعه فيشي العالميه هو الحل. خليكم معايا. السلام عليكم، مرحبا بكم شروق تيفي للوصفات الطبيعيه والصيدلانيه. معكم كل مره بجديد، برودوي جديد وفيديو جديد. اليوم جينا نهضروا على المشاكل اللي تكون في القشره ديال الراس. ملي تكون شعرك جاف او لا تكون دهني. الناس كان اللي تيعانيو بزاف من هاد المشكل ديال القشره اللي في الشعر. تحت طلب بزاف ديال الناس كيقول لي المشكل عندنا ديال القشره ديال الشعر تزيد تكثر في الصيف. حقاش الفروه ديال الشعر او الجلده ديال الراس حتى هي تنشف بحال الوجه، بحال كامل الجسم ديالنا كتزيد حتى هي تنشف في الشتاء. ولكن عندها عوامل وحده اخرى، راه ماشي غير تتكون عندها دلالات وعندها عوامل وحدين اخرين. كيف بحال ما تنكون الناس اللي ما يشربوش الماء مزيان في الشتاء تنوليو نساو الماء، ما تبقاوش نشربوا الماء مزيان، خاصنا نبقاو نشربوا الماء. نكثروا من شرب الماء. وكاين الناس اللي تولي عندهم مونك ديال الفيتامين بي او الاوميغا 3، تيكون عندهم نقص في الفيتامين بي ونقص في الاوميغا 3. خاصهم هذا اشاره على انهم عندهم المونك ديال هاد لي فيتامين. خاصهم يتناولوا الاطعمه او لا ياخذوا دي كومبليمون اليمونتير او مكملات غذائيه اللي فيهم هاد الفيتامينات باش يساعدوهم على هاد مو على القشره ديال الراس وعلى عوامل على منافع وحده اخرى في الجسم ديالنا. يعني الجسم كيحتاج هاد الفيتامينات اكثر. الناس اللي ما كيمشطوش شعرهم ديما يوميا، الشعر خاص ضروري يكون تيتمشط، ولا ما تمشط راه اوتوماتيكمون راه الاهمال ديال الشعر تيولي قشره. عاوتاني كاين عوامل ديال الستريس ديال الاعصاب، واخا ماشي بيدنا ولكن حاجه كاع اللي غتعصبني ولا غادي تدير فيا هاد الشيء عندنا ما نديرو بها. نحاول الواحد يعطي الراحه لنفسه، ينقص شويه من الستريس من الاعصاب، راه حتى هو دليل على هاد سميتو. الناس اللي تيبقاو ديما الاعصاب عندهم وكيولي قشره من بعد الله يستر تما فين تيولي كزيما، كيولي في واحد الحالات لي سيفير او لا حرجه. نحاولوا نتجنبوا احنا هذا الشيء باننا نوليو نشطو شعرنا، نوليو ناخذوا اطعمه او لا ماكله صحيه اكثر. ومن مورا ما غادي نطبقوا هذا الشيء كامل غادي يجي الدور ديال النظافه ديال الشعر اي شامبوان. واليوم اختاريت واحد شامبوان زوين من مجموعه ديال فيشي اللي هو ديركوس دي اس اونتي بيليكولير. وهذا هو ديركوس. كما كتشوف كاينين فيه جوج ديال لي تيب، جوج ديال الانواع. كاين ديال البشره الدهنيه والبشره الجافه. هذا اللي تيكون فيه الخط الصفر ديال ماشي البشره، عفوا الشعر الجاف وشعر الدهني اللي تيكون فيه الخط الازرق ديال الشعر الدهني والخط الصفر ديال الشعر الجاف. هذا ديال الشعر زعما العادي غادي للدهني، وهذا ديال الشعر الجاف. صراحه زوين هاد ديركوس. خلاص فيشي راه ماركه عالميه، تعطينا المفعول من الاستعمال ديالو الاول. كنستعملوه مده ديال 4 سيمانات، فيما كنبقاو نديرو في عوض الشامبوان ديالنا العادي. فيما بغينا نغسلو شعرنا كنغسلوه. هو فيه واحد الماده ديال ميكروبيوم والسيلينيوم، هاد المواد هما اللي فعاله فيه اللي كي اليميو لنا ديك القشرات وتيحيدوا لنا ديك القشره من الشعر ولا حتى الحكه. الحقاش هو دي اس يعني ديمونجيزون يعني ضد الحكه. صراحه كيعطي واحد المفعول زوين من اول استعمال. كيف ما قلت كنستعملو لمده ديال 4 سيمانات، نستعملو حتى 2 مرات في الاسبوع فيما بغينا نغسلو شعرنا نستعملوه. وهذا فيه 200 ml اي 200 ml و فلاكون ديالو هكا. هذه هي الفلاكون ديالو. صراحه راه
زعما كافي هذا نيت 4 الاسابيع راه كافي. كاين فيه حتى الكبير، حتى الكبير ديالو كاين فيه 400 ام الدوبل ديال هاد الكميه، تيكون فيه الفلاكون بومبي، ولكن هذا غالبا هذا هو اللي كيمشي. والثمن ديالو مشجع، الثمن ديالو 100 درهم، لا 110 دراهم، ماشي 100 درهم، 110 دراهم اللي كيدير في لي باغا فارماسي. وفي لي فارماسي راه غيكون زايد واحد شويه. وهذا الشيء ما كاين نقدروا نستعملوا الاطفال الا كانت عندهم سميتو يكونوا فوق 7 سنين، كما هو بحال الشامبوانات كاملين الا قاسوا العينات وهذا راه تنغسلوهم. تبقى من مور لوفرتور 12 شهر من مور فاش تنحلوه. هذا الشيء اللي كاين، هادو كاع المعلومات اللي كاينين عليه. صراحه نتمنى تجربوه الا كان انتم تعانيو من هذا المشكل ديال القشره، راه غادي يعطيكم واحد النتيجه زوينه من اول استعمال، غادي تبان لكم النتيجه. وكان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم اللي هضرنا فيه على القشره ديال الشعر وعلى لاغام فيشي ديركوس من لاغام فيشي. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، استفدتوا منه. تهلاو في راسكم، ولا فيديو قادم ان شاء الله. باي باي.